ها أنا ذا أمشي متفاعلا وسط عالم كل شيء فيه ينم عن طهر وبراءة خالصة. ها أنا ذا الجاهل طوال هذه السنوات المخنثة مصاب بالفوران بالقلق، أقتحم مغامرا كل الدهاليز مشتعلا أخطو نحوك. راكبا غمار هذا السباق أبحث عن الهدف المنشود، أخاتل الزمن القديم والعابر لأمنحك لحظة آنية حديثة ومطلقة. تعبت ولم تتعب، ماذا عساك تريد؟ لأنك أنت من أريد، لذلك تحملت وقاومت، لأنك أنت الهدف الذي أبتغي الوصول إليه، أنت الشاهدة الوحيدة على جهدنا وعنائنا كي ننقش الاسم على رمالك الذهبية. كلما اقتربت منك بخطوة ازددت عني بعدا، فيتسع فضولي وتكبر حيرتي. من نيفر الفرنسية إلى الصويرة المغربية، ومن وادي سوس إلى وادي نون. هل حدث كل هذا فعلا، أم أنني أتبع خطى بلا أقدام وأبحث عن مجهول بلا اسم؟ أثقل حجما وأعذب لفظا وأغلى شمولا من باقي الأسماء، درعا، لخصاص، كلها أسماء ستظل مخطوطة في مذكرتي، لكن اسما واحدا يحتفي بنفسه لن يمحى أبدا، نابضا في جميع الأشياء، مصوغا من عذوبة يفوح بها الفم لتسحر الآذان بجرسها ويبهر العيون إشعاعها. أسمارة. سنة 1930 فكر ميشيل فيوشونج في زيارة سمارة التي طالما سمع عنها الشيء الكثير، فرحل من مدينة نيفيرا الفرنسية متوجها نحو المغرب. وفي مدينة الصويرة التقى بالقائد حدو ليساعده على تنظيم سفره، فتكلف أحمد المهبول بباقي التفاصيل. وفي منزل القائد حدو بدأ التفكير في مخطط لتحقيق هذه المغامرة، فكان التنكر في زي امرأة هو الحل الوحيد.
فانطلق ميشيل من وادي ماسا مع قافلته الصغيرة في 11 من شهر شتنبر قاصدين منطقة الجنوب. Ils ne peuvent pas voyager au milieu des vallées, de peur de se faire repérer. تجنبوا السفر عبر الأراضي المنخفضة السهلية لكي لا ينكشف أمرهم، لذلك كانوا مضطرين لشق الطرق الجبلية بالقرب من السهول. Là où il n'y a personne. 3 أرباع هذا السفر كلها تمت بالليل. Donc vraiment, c'est le... حقيقة كانت هناك ظروف قاسية جدا، يجب أن يحتاطوا كي لا يراهم أحد، يجب أن يسافروا ليلا، ولا يجب أن يسلكوا الطرق المتداولة والسهلة. De Fasques, ils traversent une... انطلاقا من فاسك سيمرون عبر مناطق وعرة وقاحلة إلى أن يصلوا دوارا يسمى بالبرج، ومن ثم سوف يتركون القافلة وسوف يلجؤون للاختباء في منزل من منازل الدوار. Et après, ils continueront tout seuls. رغم أن خطوات ميشيل فيوشونج لم تطأ هذه الأرض حيث خرج من فاسك واتجه مباشرة إلى قرية البرج، إلا أننا انحرفنا شمالا مارين على سيدي طنجي لنلبي نداء قرية تيدلت المنسية وسط خلاء قفار. حرك يانا والنايلة. تمتد قرية تيدلت على أرض قاحلة ومستوية تحدها من الشمال قرية فاسك ومن الجنوب قرية البرج وقبيلة تمنارت من الشرق الساحلي. تشكل الأراضي المبنية في تيدلت مساحة صغيرة تتمركز فيها بنايات قديمة ومتواضعة تواضع سكانها الذين لا يتجاوزون 300 نسمة، بمن فيهم سكان الدواوير والقرى المجاورة. بركوا في تيدلت، مرحبا بكم. هذا الدوار كيتسمى بتيدلت. يسمى هذا الدوار بتيدلت. نحن نقطنه منذ أمد بعيد، نسمى بأولاد بوعشرة الذي ينتمي إليه أصلنا، أما انتماؤنا جملة فهو يعود إلى آية النص، ويتكونون من 4 قبائل من بينها تيدلت، البرج، تيغليت ثم تغجيج. كيتسمى ويتنص، قبائل يتنص. المعاش ديالنا هنا يرتكز نمط عيشنا على الكسب والفلاحة البورية، وحسب المواسم نزرع ونحرث إما شعيرا أو قمحا، ونمتهن كذلك كسب الأغنام والإبل والخيول وغيرها. اللي ما دار الفلاحة هنا. سبب تدهور الفلاحة راجع لانعدام طريق معبدة. إن تم إصلاح الطريق وتعبيدها لعادت بالنفع على هذه الأرض لكونها فلاحية، فجميع القادمين من جهة مدينة أكادير ونواحيها قصد الاستثمار في الفلاحة يتوقفون بوادي نون لانعدام طرق صالحة تحمل معداتهم ومحاصيلهم. لو كانت الطريق معبدة لازدهرت الفلاحة بهذه المنطقة، لأن هذه الأرض خصبة وخالية من الأحجار ومستوية، كما أن الماء قريب ومتوفر. والماء ما بعد قريب، الماء موجود، الماء موجود الحمد لله. المناخ الجاف والقار جعل متوسط التساقطات المطرية بتيدلت يصل إلى ما بين 200 و 300 مليلتر خلال السنة. أمام هذا الخصاص لجأ السكان إلى حفر عين مائية أيام الاستعمار الفرنسي، كانت عبارة عن حوض يكتفي بحصر المياه وجمعها دون توزيعها على السكان. تنفرد هذه القرية بهندسة عمران بناياتها القديمة، فمعظم سكانها الرحل أبرزوا دراية بارعة في البناء. الأبراج المتوسطة العلو لا تخلو من نوافذ صغيرة للتهوية وأقواس مستوية البناء وسط الفناء. حرك يانا والنايلة. الأبواب الصغيرة الحجم غنية بأشكالها الهندسية المربعة والمقوسة. لا إله يا حد خباري في دوايا. ومن مميزات هذا البناء تواجد أحجار متراصة على شكل أهرام تسند على الجوانب وتساعد على تماسك الجدران بعضها ببعض، كما تضفي جمالية على فضاءات القرية.
رغم بعد هذه المناطق ومصارعتها الدؤوبة مع قساوة الطبيعة، فإن أهلها لا يزالون يتذكرون أيام جيش التحرير الذي قاوم الاستعمار الفرنسي والإسباني. ولا تكاد تخلو بقعة من بقاع الصحراء من آثار المعارك التي تجسدت نتائجها الوخيمة في انتشار العديد من الخنادق والحفر. من مواليد 37. من مواليد 1900. أنا من مواليد 1937. منذ ذلك التاريخ وأنا مستقر هنا في تيدالت. أيام جيش التحرير كان آباؤنا وأجدادنا منضوين تحت لوائه، كانوا مجاهدين ومقاومين، وكنا مساهمين في الجهاد مع جيش التحرير، حيث كنا نزوده بالعديد من الأغنام والألبان والشعير والرواحل والقرب لملء الماء. كانوا يقبلون علينا فيأكلون ويشربون. حبيب من آدم كان معايا. سنة 1930 أثناء قيام ميشيل فيوشونج بسفره لم تكن القوات الاستعمارية قد وصلت بعد إلى هذه الأراضي الصحراوية. كان ميشيل يدرك الخطورة الجسيمة التي تهدد أمنه، جنسيته الفرنسية وخوفه من الوقوع أسيرا بين أيدي قطاع الطرق، وقلقه على أن يحسبه بعض المصادفين جاسوسا خطيرا، زيادة على نشوب مناوشات بين القبائل. كل هذا جعل ميشيل منشغل البال. لكن المهبول بفضل حنكته وذكائه ومساندة مرافقيه استطاع التحكم في جميع مراحل السفر دون ارتكاب أي هفوة أو خطأ. لذلك كان صارما في اختيار قرية البرج لقضاء الليل قصد الاستراحة والاستفسار عن حالة الطرق، ومنها التقط المهبول هذه الصورة. يا من صاب المنية عود وعود الرسول. البرج قرية صغيرة لها نفس خصائص قرية تيدالت، فعدد سكانها لا يتجاوز 147 كانونا يعيشون على الكسب والفلاحة. سكان البرج أتوا من التوات من المشرق، فاستقروا بتغجيجت، زرعوا النخيل واستخرجوا الماء وأنشأوا لها قنوات، فأقاموا هناك منذ تاريخ مضى، ثم انتقلوا بعد ذلك إلى هنا. إلى أي تاريخ تعود هذه البنايات؟ حوالي 9 قرون. 9 قرون؟ وزيادة، نحن أقمنا هنا 9 قرون. هل ترى تلك البناية هناك؟ نعم. إنه بناء قديم. هذه البنايات عمرها حوالي 9 قرون، وقد سبق أصحاب هذه البنايات أجداد أولون كانوا رحلا. كانت هذه الأراضي خالية من أي أثر لاستقرار بشري، ومع قدوم الأجداد الأولين بدأت أولى بوادر الحياة مع استخراج المياه. ولا تزال قرية البرج هي المزود الوحيد بالمياه للدواوير المجاورة لانعدام أي نقطة مائية على امتداد مسافة 20 كيلومترا جنوبا. هذه البناية الشاسعة التي تبلغ من العمر 9 قرون كانت تضم بين جدرانها سكان البرج الأولين، وبعد تكاثرهم لجأ كل واحد منهم إلى بناء منزله الخاص. ما هذا؟ إنه وبر الماعز. وبر الماعز؟ نعم، نفتله ونغزله ونصنع به الخيام.
من هذا الوبر تصنعون الخيام إذن؟ نعم. نحن الآن في منزل جدي، وتلك دار خالي، وما تبقى هناك فهو منزل جدي. هناك في الأعلى توجد مخازن للحبوب والشعير. إنني أرى الرمال في كل مكان. طبعا إنه التصحر. والآن نحن سندخل إحدى منازل جدي. ما هذه الخطوط المصبوغة؟ إنها خطوط البنائين، هم الذين رسموها. أظن أنها هنا للتزيين فقط. وما ذاك الشيء المنكمش في الأعلى؟ إنها قربة جلدية خاصة بالحليب واللبن. بعد مضي 9 قرون انهارت المعالم البنائية القديمة، وخالف الأبناء آباءهم وأجدادهم في طريقة بناء مساكنهم، حيث استغنوا عن الحجارة والتراب ولجأوا إلى استعمال الإسمنت والحديد. تعيش قرية البرج عدة مشاكل، بعضها يتعلق بالشبكة المائية التي لا تستفيد منها الساكنة، والبعض الآخر متعلق بالهجرة الجماعية للأسر نظرا لانعدام مدارس تمكن أبناء هذه القرية من متابعة دراستهم. يدرس التلميذ هنا حتى السنة السادسة، وبعد ذلك يضطر للمغادرة نحو مدن أخرى لإتمام تعليمه. كنا نعيش على الكسب، إلا أن سنين الجفاف وانتشار الأمراض ذهب بالكثير من المواشي. هناك من لم تبق لديه ولو 10 معزات. رحلوا إلى مدينة العيون أو مدينة جلميم. العديد منهم استقروا هناك، مما أجبرهم على اكتراء منازل هناك، ويتركون منازلهم مهجورة هنا بالبلدة. إنها بلدة منسية. مما لا شك فيه أن الطبيعة القاسية والمناخ الحار والجاف والرمال الزاحفة بسبب التصحر كان لها تأثير سلبي على حياة هؤلاء السكان. وليست بلدة البرج الوحيدة المهددة بظاهرة التصحر التي تحول الأرض الخصبة إلى أرض قاحلة يهجرها سكانها وتنقرض حيواناتها، بل وتهدد هذه الكارثة نحو 628 مليون نسمة، جميعهم سكان أراضي المناطق الجافة في العالم. À l'époque où on parle de cette vallée des Oliviers, c'est-à-dire dans les années في العهد الذي كانت هذه المناطق تسمى بوادي الزيتون، التاريخ المطابق لما يعرف بالعصر البرونزي الأوروبي، لم يكن الجنوب المغربي كما هو اليوم. كانت المناطق الجنوبية غنية جدا، غنية بوديانها وبتوفر العديد من الحيوانات المتنوعة. يجب ألا ننسى بأن المغرب قبل هذا التاريخ بكثير كانت جل أراضيه مغطاة بالغابات، وخلال القرن السادس عشر كانت الغابات تمتد إلى نواحي أزمور وكذلك الجديدة، وكانت منطقة دكالة عبارة عن غابة شاسعة. يروي البرتغاليون الذين كانوا متواجدين آنذاك بالمغرب بأن واحدا من فرسانهم قد تعرض لهجوم من طرف لبؤة، وقد حدث ذلك على مشارف بوابة أزمور. Donc, vous voyez que نتائج التصحر بدأت في الظهور حتى بالنسبة للمناطق الداخلية المغربية. كان مناخ المغرب بصفة عامة أكثر رطوبة في القرن الخامس عشر بالنسبة لما هو عليه الآن، خاصة خلال القرون الأولى. وفي جميع الأحوال فإن ظاهرة التصحر قد بدأت في وسط إفريقيا منذ حوالي 20,000 سنة، واستمرت في الانتشار مكتسحة أكثر فأكثر أراضي هذه المناطق.
قد لا يصدق الزائر بأن هذه الأراضي القاحلة كانت فيما مضى غاصة بأشجار الزيتون وأنواع شتى من النباتات. ورغم مضي 20,000 سنة عن التقلبات المناخية، فإن بعض النباتات ظلت ملتصقة بالأرض، مثل هذه النبتة المنتمية إلى فصيلة الصبار والتي تسمى باللغة الأمازيغية بتيكيوت. تعرف هذه النبتة التي تنتمي إلى فصيلة الأوفوربيا انتشارا شاسعا بالجنوب المغربي. وقد اكتشف القدماء أهميتها الكبيرة، حيث إن المادة اللزجة البيضاء اللون التي تفرزها النبتة كانت في القديم تستعمل لعدة أغراض لاحتوائها على كثير من الفوائد. وانا مريض ولا اله يا حد خبايا في دوايا. فقد كانت دواء لأمراض العيون، كما أنها كانت تمزج ببعض الماء المملح ويدهن بها لتليين العظام، وترش على جدران المخازن لحماية الحبوب من الطفيليات والقضاء على الرطوبة. وبجانب النباتات والأشجار القزمية كالسدر والطلح، توجد بعض الأشجار كشجرة الأرجان التي تبدأ في القلة بل الاختفاء لتفسح المجال للنخيل المتواجد بكثرة في الأراضي الآهلة بالسكان، وكذلك بعض الواحات. بعد خروجه من قرية البرج، توقف ميشيل فيوشونج ومرافقوه ليستريحوا بوادي المالح. كتب ميشيل فيوشونج يقول: لم أعش لحظات بمثل هذه القساوة منذ 10 مساء من يوم الجمعة إلى 9 مساء من يوم السبت. إذا لقد ظللت أمشي لمدة 23 ساعة بأمعاء فارغة تماما. ملوحة مياه هذا الوادي لم تمنع القافلة الصغيرة من الارتواء لشدة العطش، وقد لاحظ ميشيل احتواء مياه الوادي العكرة على مذاق غريب وطعم يقترب من كربونات الصوديوم. رغم ذلك شرب منه. سيستأنفون السفر إلى تيغليت. تشكل هذه النقطة صعوبة كبيرة. كانت المسافة بين البرج وتيغليت تمتد على مدى 60 كيلومترا، كلها حجارة وصخور تتخللها أخاديد ووديان وجبال صخرية شاقة التسلق. يمكن التعرف على الأماكن بسهولة بواسطة الصور الملتقطة، كما هو شأن وادي المالح الذي نزل به ميشيل فيوشونج. tous les espaces par lesquels il est allé. بعد 9 أيام من المشي الشاق على الأقدام، يكون ميشيل قد اقترب من نهاية المرحلة الأولى من سفره المثير. 20 من شهر شتنبر سنة 1930 يدخل ميشيل فيوشونج قرية تيغليت متخفيا على 9 ليلا. هل سيستطيع الشيباني الذي كان شيخ تيغليت قبل 15 عاما أن يضمن حماية ميشيل فيوشونج طوال فترة بقائه بالقرية؟ هل ستشرق شمس الغد على ميشيل؟
وهل سيتمكن من مواصلة السفر؟ أم أن الليل سيسدل جناح ظلامه الدامس على أمنيته الوحيدة الوصول إلى سمارة؟